يلا، السلام عليكم زبائن الكرام. مثل ما عوديكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه، كما عندنا هذا الموديل نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. قبل لا ندخل بتفاصيل هذا الموديل، راح نقول لكم بالسعر مالته. السعر السابق كان بشركتنا 2,800,000، سوينا لكم عرض عليه خاص 400,000 تخفيض، وقطعتين باقي من هذا الموديل فقط. سعر هذا الموديل حاليا 2,400,000 فقط، شامل خدمة الشد والنقل يكون مجانا لجميع محافظات العراق. الوجه يكون MDF 10 ملم، الداخل صاج طبيعي 4 ملم. قياسات الموديل: ارتفاع الكنتور مترتين و60 سنتيم بالضبط، عرض الكنتور وحده 3 امتار و30، اما الزاوية بارتفاع وعمق الكنتور والعرض مالتها 110 سنتيمتر. التقطيع الداخلي راح يكون حسب طلب ورغبه الزبون. اول بابتين راح يكون التقطيع مالتهن من طبقه اضافه بوره علاقه، ويكون مجر اسفل الابواب، اسفل البابتين يكون.